السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من قناة نيرس نود. اتكلمنا في 3 فيديوهات فاتت عن الميكانيكال فنتليتور، كل حاجة تخص الميكانيكال فنتليتور. أول فيديو اتكلمنا فيه عن البارامترز أو الحاجات اللي بتظهر على الشاشة بتاعت الجهاز التنفس الصناعي. تاني فيديو اتكلمنا فيه عن المودز بتاع جهاز التنفس الصناعي، أو ازاي الحاجات بظبطها أو الحاجات اللي احنا بنحطها للمريض أو المودز اللي احنا بنوصل المريض عليها في جهاز التنفس الصناعي. تالت فيديو اتكلمنا فيه عن الالارم، ايه الالارم اللي ممكن اشوفها على جهاز التنفس الصناعي واتعامل معاها ازاي لو المريض موجود على الفنت. اخر فيديو النهارده هنتكلم فيه ان شاء الله عن النيرسينج انترفنشن او الكير بلان بتاعتنا اللي بنعملها للمريض وهو محطوط على جهاز التنفس الصناعي. وفي حاجه مهمه وكمان هتكلم عليها الفاب باندل اللي هي الفنتليتور اسوشيتد نيمونيا، تمام، او ايه النيمونيا اللي ممكن تحصل للمريض وقت ما هو محطوط على جهاز التنفس الصناعي. لو ما شفتش ال3 فيديوهات اللي فات هتلاقينا ان شاء الله حاططهم لك في الوصف باذن الله. تمام، يلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه هنتكلم عليها زي ما قلنا احنا الميكانيكال فنتليتور، هنتكلم عن الفاب باندل والنيرسينج انترفنشن اللي المفروض هنعملها للمريض على جهاز التنفس الصناعي. اول حاجه النيرسينج انترفنشن هنتكلم عن حاجات عامه المفروض تتعمل للمريض وهو محطوط على جهاز التنفس الصناعي. اول حاجه مونيتور الفيتال ساينس، لازم تكون طول الوقت موصل المريض بتاعك على المونيتور بحيث تبقى عارف المريض بتاعك تاكي برادي وضعه عامل ازاي على المونيتور، الساتوريشن بتاعه كويس ولا لا، الريسبيريشن بتاعه الراجل معاه المريض الموجود عندك براديبنيا ولا تاكيبنيا، ايه الوضع بتاعه على جهاز التنفس الصناعي. تمام، يبقى زي ما قلنا اول حاجه مونيتور الفيتال ساينس. بعد كده هاند هايجين. هاند هايجين اتفقنا ان احنا الهاند هايجين بتتعمل في اي حاجه، لا طالما انت رايح عند المريض او هتعمل له اي حاجه لازم تعمل هاند هايجين او تعمل هاند ووش بمعنى صح. خلصت مع المريض او خلصت من البروسيجر اللي انت كنت بتعمله له لازم تعمل هاند هايجين او هاند ووش بعد ما تخلص البروسيجر اللي انت بتعمله. طيب بعد كده انشور الانتراكيال تيوب او التراكيستومي بلاستر، لازم تتاكد من البلاستر اللي بيبقى محطوط. احنا بنبقى مثبتين، في ناس بتثبت ببلاستر وفي ناس بتثبت بشاش، تمام، ده على حسب المكان اللي انت شغال فيه. بيبقى البلاستر اللي محطوط ده لازم تتاكد، او الشاشه اللي محطوط لازم تتاكد ان هو مثبت الانبوبه كويس ومش سايب او مش رابط جامد على بق المريض، لان لو رابط جامد على بق المريض هيسيب له علامه هنا مش بعيد، او ممكن يعوره في بقه او يخلي فيه علامه هنا فيعور المريض او يعمل له ارسرز هنا في المكانين دول، لان بيبقى رابط كتير او رابط جامد على المكانين دول في بقه. فلازم نتاكد ان البلاستر اللي موجود او البلاستر اللي محطوط يكون كويس، مش طايت قوي على العيان ومش لوس او سايب. طيب بعد كده نشوف الفنتليتور سيتنج بتاعتنا حسب الاوردر او الدكتور كاتبه، لازم نبقى عارفين المريض بتاعي محطوط على السيتنج بتاعته ايه او على المود بتاعه ايه، تمام. بعد كده نشوف ايه الداتا اللي المريض محطوط عليها. طيب بعد كده السكشن زي ما قلنا از نيدد. السكشن مش طول الوقت، مش طول الوقت انت بتعمل سكشن، السكشن بس لما تبقى انت محتاج السكشن. وبعدين المريض لما تيجي تعمل سكشن لا يتعدى 10 ثواني، ما ينفعش تفصل المريض اكتر من 10 ثواني. طيب احنا عارفين ان السكشن عندنا نوعين من انواع السكشن. اول واحد اللي هو الاوبن سكشن، اللي هو السكشن العادي متوصل بالبروب اللي موجود في الحيطه عندك، وبعد كده انت بتوصل باللاين وتحط الايه القسطره السكشن، تفصل المريض من على الفنتليتور وبعد كده تسكشن 10 ثواني وترجع المريض تاني على الفنتليتور. ده نوع يفضل في الحالات اللي هي محطوطه على جهاز التنفس الصناعي. لو انت عندك في المكان اللي انت شغال فيه كلوزد سكشن، وقلنا ايه هو الكلوزد سكشن، بيبقى عباره عن تيوب متوصله بلينك ما بين الفنتليتور وما بين البيشنت، وفي تيوب بتدخل في جوه الايه جوه الانتراكيال تيوب بدون ما تفصل جهاز الفنتليتور من على المريض. لو ده متاح في المستشفى يفضل تستخدمه، مش متاح خلاص هتبقى انت مضطر تستخدم الايه الاوبن سكشن. فلو احنا متاح عندنا الكلوزد سكشن يبقى يفضل ايه نستخدمه. طيب نيجي بعد كده لو المريض بتاعك مركب تراكيستومي. كلنا عارفين ان التراكيستومي لما بتبقى راكبه بيطلع من حوالين الشق الحنجري او من حوالين الفتحه اللي في الحنجره بتاع المريض بيطلع سكريشن كتير، فبنبقى حاطين دريسنج تحت التراكيستومي. فلو الدريسنج بتاعك مش كويس اعمل دريسنج للمريض، ما تسيبش المريض بتاعك او ما تسيبش الدريسنج اللي محطوط تحت التراكيستومي سوكد او في سكريشن او مش كويس مش نظيف، فلا غير ده عشان ما تعملش مشاكل للمريض. طيب نيجي بعد كده لازم تيفالويت البروجريس بتاع البيشنت على ميكانيكال فنتليتور. انت مثلا حاطط المريض بتاعك على سي ام في على بي اس ام في، لازم تشوف المريض بتاعك بيتحسن ولا لا. طيب المريض محطوط على اس اي ام في، تشوف المريض بتاعك بياخد نفسه مع الجهاز ولا لا. لازم تبقى عارف المود اللي محطوط عليه ايه المريض
وتشوف المريض بيتحسن مع المود ده ولا لا، محتاج يتعمل له ويننج ولا لا. كمان حاجه مهمه قوي، لو المريض بتاعك محطوط على سيديشن، ما ينفعش طول الوقت تسيب المريض على السيديشن. طبعا ده لازم دكتور اوردر، بس في الوقت ده المفروض ان المريض بتاعك بيتفصل، تفصله شويه من السيديشن بحيث تشوف ايه البروجريس، لان طول الوقت انت منيم المريض فمش تعرف اذا كان المريض ده فيه بروجريس ولا لا، المريض بيتحسن ولا لا. في الوقت ده المفروض تعمل ويننج من السيديشن شويه، وبعد كده ترجع المريض تاني لو هو مش مرتاح. يبقى كده عرفنا النيرسنج انترفنشن او الحاجات العامه اللي المفروض تعملها على للمريض على جهاز التنفس الصناعي. بعد كده ندخل على الفاب باندل. ايه هي الفاب باندل؟ الفاب دي اختصار الفي دي فنتليتور، الاي اسوشيتد، البي نمونيا، من اسمها فنتليتور اسوشيتد نمونيا، دي نمونيا بتبقى مصاحبه للمريض وقت ما هو محطوط على جهاز التنفس الصناعي. طيب في حاجه ثانيه اسمها هوسبيتال اكوايرد نمونيا او كوميونتي اكوايرد نمونيا. ده في فرق ما بين دي ودي. الفاب دي بتبقى لازم يكون المريض بتاعك محطوط على جهاز التنفس الصناعي، انما الهوسبيتال اكوايرد نمونيا ده اي مريض عادي موجود في المستشفى ممكن يلقط عدوى من اي حد، او يلقط عدوى من مريض تاني، او يلقط عدوى ايا كانت الطريقه اللي هو يلقط العدوى بيها، فده يعتبر هوسبيتال اكوايرد نمونيا. انما الفاب لازم يكون المريض بتاعك متوصل على فنتليتور. تمام. الفاب دي بتحصل للمريض بعد ما يتوصل، بتظهر عليه بعد 48 ساعه، بعد 48 ساعه من الانتيوبيشن، من المريض ما يتيب بتبدا تظهر عليه لو المريض حصل له كده بعد 48 ساعه. طيب ايه الساين والسيمبتومز اللي ممكن تظهر على المريض بتاعي تقول ان هو المريض بدا يبقى فيه فاب او يبقى عنده نمونيا اسوشيتد من الفنتليتور؟ اول عرض معانا اللي هو الكف، ان المريض بتاعي بيكح كتير وهو على جهاز التنفس الصناعي. طبعا ده هيبان لو هو مش محطوط على سيديشن، فالمريض بتاعي بيكح كتير، ففي ريزيستنس بتحصل مع مع البريشر اللي داخل من جهاز التنفس الصناعي، فتلاقي فيه هاي بريشر الارم. هاي بريشر الارم ده تلاقيه معظم الوقت عشان المريض بيكف، ففي ريزيستنس. بعد كده بتلاقي فيفر، بتلاقي المريض بتاعك معاه حراره. تمام. معظم الوقت المريض بتاعك سخن. طيب بتلاقي معاه شورتنس اوف بريس، لان هو بيبقى فيه انفلاميشن في اللنج فيها مشكله، فبتلاقي بالتالي المريض يبقى نفسه متضايق، مش قادر ياخد نفسه، الريسبيراتوري ريت بيزيد، الهارت ريت بيزيد، كمان في حراره فبتزود الهارت ريت، فدي كلها حاجات بتاثر على المريض. طيب لما تيجي تسحب اي بي جي للمريض تلاقي المريض بتاعك نفسه مش كويس، كمان في الاي بي جي السي او 2 او ثاني اكسيد الكربون بتاع المريض عالي، الاو 2 بتاع المريض قليل لان هو مش بيتنفس كويس. تمام. او مش بياخد نفسه كويس. قلنا مع الحراره هيزيد الهارت ريت، ومع الاستريس اللي المريض فيه كمان الهارت ريت ده سبب يخلي الهارت ريت يبقى عالي. لما يبقى في حراره هتلاقي المريض بتاعك تكبني، الريسبيراتوري ريت بتاع المريض بيزيد، المريض بتاعك برده ما بياخدش نفسه كويس، الاكسجين بتاعه مش كويس، فهيبقى في ساينوزس، هتلاقي المريض بتاعك مزرق. تمام. لان هو ما بيتنفسش كويس، فطبيعي ان هو هيبقى مزرق. يجي بعد كده نلاقي في دايفوروزس، تلاقي المريض بتاعك بيعرق كتير، بتلاقي المريض معظم الوقت عرقان، تلاقي السرير تحته مبلول من كتر العرق. تمام. يجي بعد كده تلاقي في سبيوتم، والسكريشن بتاعت المريض هتزيد لان في نمونيا، في التهاب موجود في صدر المريض، فيبدا السكريشن تتكون. تمام. فالسكريشن اللي موجوده مع المريض هتبدا تزيد. طيب دي الساين وسيمبتومز بنعمل لها دايجنوزيس ازاي، او بتعمل دايجنوزيس ازاي انك تعرف اذا كان المريض عنده فاب ولا لا؟ زي ما قلنا بيبقى في حراره، فده هنحتاج مثلا نعمل سي بي سي او اللي هي التحاليل اللي بتدل على الانفلاميشن ماركرز عشان نشوف الوايت كاونت في السي بي سي، تعمل سي ار بي للمريض، تبدا تعمل كالتشرز للمريض، بلاد ويورين وسبيوتام كلتشر، نعمل شيست اكس راي، دي من الحاجات المهمه قوي اللي بتبين اذا كان في نمونيا في الشيست ولا لا، نعمل سي تي شيست، دي كلها حاجات بنقدر نعمل بها دايجنوزس اذا كان المريض بتاعي عنده فاب ولا لا. طيب نيجي على التريتمنت، او ايه الحاجات اللي احنا ممكن نعملها والمريض بتاعي عنده فاب او عنده فنتيليتور اسوشيتد نمونيا. اول حاجه اليفيشن للهيد اوف بيد، لازم ترفع راس السرير، المريض بتاعك ما يبقاش نايم فلات، الا لو هو ممنوع ان هو يترفع فلات، زي الحالات مثلا اللي عندها سباينال كورد انجري، فهو عنده قطع في السباينال كورد، فانت في الحاله دي لازم المريض بتاعك يبقى نايم فلات، ما ينفعش ترفع المريض. بس لو ما فيش كونتر انديكيشن او ما فيش حاجه تمنعك انك تبقى رافع ظهر السرير، لا، يبقى المريض بتاعي يترفع بالزاويه 30 ل 45 درجه، من 30 ل 45 درجه، الا اذا كان كونتر انديكيتد ان انت ترفع ظهر السرير والمريض لازم يكون نايم فلات. طيب بعد كده كونسيدر السيديشن، لازم نريح المريض بتاعنا، اند ويننج ترايل، ان انت بتدي للمريض سيديشن او المريض اوريدي ماشي على سيديشن، سواء ماشي على دورمكام، سواء ماشي على ديبريفان، ايا كان العلاج اللي هو ماشي عليه ده طبعا بعد الدكتور اوردر. بعد كده بتكونسيدر الويننج، ان انت بتبدا تفصل العيان زي ما قلنا، بتبدا توقف السيديشن وتشوف الكونشس ليفل بتاع البيشنت، او تشوف المونيتور الحاله بتاعه البيشنت عامله ازاي، في بروجريس ولا ما فيش بروجريس، الوضع مع المريض ماشي عامل ازاي. طيب يبقى لازم تكونسيدر الويننج.
بعد كده اورال كير. اورال كير في ناس از بير بوليسي، على حسب السياسه بتاعه المكان اللي انت شغال فيه. في ناس بتعمل اللي هو الكلورهكسيدين اللي هو الاخضر ده، في ناس بتعمل الاورال كير باله، بتجيب اله وتحط فيها دريسنج ومحلول ملح وتبدا تنظف بق المريض. على حسب البوليسي بتاع المكان اللي انت شغال فيه بتعمل اورال كير، مهم جدا عشان خاطر ما يتكونش حاجه في بق المريض. حاجه تانية نسينا نقولها في الاليفيشن اوف هيد. ليه بنعمل اليفيشن اوف هيد؟ عشان كمان البيشنت ما يحصلوش جرد، ما يحصلوش جاستريك ريفلكس ديزيز، اللي هو يبدا العصاره بتاعه المعده ترجع فيحصل له اسبيريشن في الايه، في الحاجات اللي راجعه من المعده بتاعته. تمام. بعد كده بنبريفنت الدي في تي، بتمنع الدي في تي. المريض بتاعك نايم، فده عرضه كتير جدا ان هو يحصل له دي في تي، مفيش موبيلايزيشن، المريض بتاعك ما بيتحركش. طيب نبريفنت الدي في تي ازاي، او انك تمنع الدي في تي ازاي ان يتكون جلطات؟ دي بتتعمل بطريقتين. اول حاجه اللي هي مش ميديكال، اللي هي في اجهزه او في جهاز بيتركب عباره عن زي مضخه او مساج، بيتركب الجهاز في رجل المريض، في رجلين الاثنين، وبيشتغل زي المرتبه الهوائيه كده، بس حاجه صغيره بتتحط في رجل المريض، دي طول الوقت تبقى شغاله، بتعمل زي مساج للكاف ماسلز بتاعت رجل المريض في الناحيتين، فده بتقلل من حدوث الدي في تي او بتقلل من وجود الدي في تي. معظم المستشفيات بقى موجود فيها الجهاز ده دلوقتي. الحاجه الثانيه انت بتديها، اللي انت بتدي ميديكيشن للمريض، طبعا بعد الدكتور اوردر، بتدي كليكسان او سواء بتدي هيبارين للمريض لو هو كونتر انديكيتد للكليكسان، فبتدي حاجات تزود السيوله للمريض، عشان المريض ده من المرضى الكتير اللي هم عرضه ان هم يحصل لهم دي في تي. بعد كده بريفنت الستريس ارثر اللي هي البيبتيك ألسر، فبندي الحاله اللي هو الحاله دي على وهي على فنتريتور اللي هي بروتون بامب انهبيتور، الحاجات اللي زي الاوميبرازول، الحاجات اللي زي البنتوبرازول، الحاجات دي. فده طبعا زي ما قلنا بعد الدكتور اوردر، اي علاجات المريض بياخدها بعد دكتور اوردر، ما ينفعش تدي علاجات للمريض من دماغك، لازم يبقى فيه دكتور اوردر. فهنا الاستريس ألسر بنبدا ندي للمريض اذا كان هيمشي على كنترولوك انفيوجن او اذا كان هياخد كنترولوك كود 24 على حسب الدكتور بتاعك ما يحدد ايه اللي هياخده. بريفنت البريشر سور او اللي هي البيت سور، ما ينفعش المريض عندك يبقى على فنتريتور داخل كويس ويطلع من عندك في بيت سور جريد 4، تمام، حتى لو جريد 1 ما ينفعش المريض يطلع. ففي الحاله دي عشان نبريفنت لازم نعمل بوزيشننج، المريض بتاعك لازم يتعمل له بوزيشننج كل ساعتين، بيبقى فيه زي ساعه كده او سايكل ان انت بتقلب المريض كل ساعتين، ساعتين على جنبه اليمين، ساعتين على جنبه اليسار، ساعتين على ظهره، بعد كده ترجع تعيد السايكل من تاني. في ساعه بتبقى موجوده في معظم الاماكن بيبقوا حاطينها فوق راس العيان، بحيث تبقى عارف انت قلبت المريض الساعه كام على الجنب انهي، تبقى عارف كمان ايه الوضع المفروض ان انا احط المريض فيه بعد كده. يبقى عشان نبريفنت البيت سور او البريشر سور لازم نعمل بوزيشننج كل ساعتين. بعد كده زي ما قلنا سكشن از نيدد، سكشن از نيدد، السكشن لا يتعدى ال10 ثواني، لا يتعدى ال10 ثواني عشان ما ندخلش المريض في مشاكل ثانيه. بعد كده انتي بايوتيك از دكتور اوردر، يعني المريض بيبدا الدكتور بيديله حاجات امبيريكال لحد ما يطلع النتيجه بتاعه السبيوتم كلشر، او اذا كنا عاملين له تحاليل فالدكتور مستني النتائج بحيث يدي الانتي بايوتيك بناء على التحاليل اللي هتطلع وبناء على الكلشرز اللي هتطلع. ففي دكاتره كتير او معظم الدكاتره بيبداوا انتي بايوتيك امبيريكال لحد ما يطلع النتيجه ويقول لك ابدا ايه او ادي المريض انتي بايوتيك ايه، تمام. وبكده يبقى خلصنا سلسله جهاز التنفس الصناعي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تتفرجوا على ال3 فيديوهات اللي فاتوا وتعملوا سبسكرايب وشير للفيديو وتكتب لي كومنت تحت الفيديو اذا كان الفيديو عجبك. شكرا جزيلا.